Yo السلام عليكم الدراري والدريات، مرحبا بكم في هذا الفيديو ده. كيف العادة كيف القاعده، ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا like وشي commentaire زوين باش نحط لكم. المهم الدراري، عندنا واحد الفيديو ثاني، الا وصلتوا هذا الفيديو 50 like قبل ساعة نحط لكم فيديو ديال ال shop الدراري، الطريقة ديال كيف تشحن الجواهر. Yo المهم الدراري، قبل ما نبداو، so الا وصلتوا هذا الفيديو هذا في ظرف ساعه، ها هي ال miniature، راه مقاد ال miniature، غنلوحو جوج فيديوهات في النهار. So الا وصلتوا قبل ساعة ديال 100 like لهذا الفيديو هذا، هذا التطبيق هذا واللي كتعرفوا، التطبيق هذا اللي مشهور بزاف ديال. المهم دابا حاط لكم واحد العرض، يا سلام، تشوف 100 يوك 200 ايات تولي لك 300 diamant، غتسحق Fire Pass. So انت اللي كما همك الامر غتبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، ولا ما كنتيش داير الا ما كنتيش داير متابعه في فيسبوك دير لها متابعه في فيسبوك، واللي بغى يربح يحط لي ال ID ديالو ويكون داير like، وخليكم مع واحد اللعيبه. سمحوا لي ندي منكم واحد الدقيقه. بدينا كنستريميو في كيك الدراري، منصة كيك. اللي عنده كيك يدخل يستاليا، واللي ما عندوش يدخل يستاليا، واللي عنده يدخل لي نو كلاوي. المهم الدراري، حنا ستالينا الدراري، كتمشي كتدخل. المهم انا كنصحك ما تدخلش الجيميل ديالك، دخل الجيميل ديالك اصديقي، اختار اي حساب، دخل دير ليا، دخل به، دير لي اتم المتابعه. انت بالطريقة دخل الطريقة اللي كندير انا، تبع الطريقة اللي كندير انا. من بعد غتمشي تختار اي حساب بغيتي، القناة ديالك، عطات لك القناة ديالو، غدير ليا فيه دير دخل المعلومة ديالك، تكتب اي سميه ديالك، كتب خديجه، عقوش، محمد، توفيق، عديس، خديجه. So من بعد ما يقول لك واش انت كتستريمي، انت لا، غتجي تقلب على نوب كلاوي وغتجي دير ليا follow. فوقاش ما طلقنا ال live غتوصلك notification. سيمانه دابا سيمانه اخرى نجيبو live. الا نكملوا الفيديو، let's go. تحياتي. ما تنساوش واحد ال like الدراري، ها عندكم ما ديروش like. المهم قبل ما نبداو la vidéo ديالنا، بغيت نقول لكم الدراري، الا عندكم هذا التطبيق هذا غنعطيكم واحد الكود غتدخلوه عندكم، غتجبروه في اول comment. الا ما عندكش هذا التطبيق غتجبروه في اول رابط ديال التطبيق تستاليه في Play Store، غتجبروه تا هو في commentaire الرابط ديال التطبيق. كيفاش كتشوفوا، عندي 5 ديال النقاط فاصلة 25، باقي لي نقطة وحدة باش نضرب 26 باش نشوفو 100 جوهرة لهذا العرض. شي واحد فيكم، so حطوا لي الاديات ديالكم. كما كتشوفوا العروض الدراري واعرين، كاينه اتصالات انوي. المهم كاين هذا الكود هذا، هذا الكود هذا هو اللي غتدخلوه في commentaire باش نقدر تولي عندي 6 دراري. So اي واحد عندك التطبيق هذا، so ما عندكش غتستالي باش نقدر نشوف لك هذا العرض هذا. So كاينه ما دري العروض، يا سلام. So الا بغيتو تبادلوا في كومونتيرات، هذا يعطي كود، بغيتو كاملين فيكم تستافدوا، زعما تستافدوا مع بعضياتكم، هذا بقى يعطي الكودات لبعضياتكم وتبادلوا الكودات وشوبيو بعضياتكم. حظ موفق للجميع.